وتلاقينا في شارع القيادة العامة، من كل فجة وفرقة فجينا الأرض ووقفنا دي الوقفة تشوف غيامة ما راحت شمار في مرقة بتزيدنا ونزيد وسامة. يوم جرد الحساب بالورقة حاسب نفسك اللوامة حاسب، والمتاريس درجة والشدر اللي بيمشي يمام عينه على الرغيف والطرقة، وانت على المعاكة يتامى بينك والمشارع فرقة، والبحر الكبير دوامة. قول لحسين هناك في الشرفة حمد وصلنا سلامة زي يوم الوقوف بعرفة، والناس الهناك أيام شهرين الهتاف سلمية رافعين الأيادي علامة 2 بالكثير في المية، والباقي بنتم شهامة لو تصبر علينا شوية، والصبر انكمل نتسامى فوق كل الجراح الحية، والنار التزكي ضرامة ما بتعرف كلمة حية، والنظم الوراه ملامة، والعمر البروح يدية هدر في مسخرة دعامة ما بناخد فداه الدية، ما بنقبل قصاده غرامة، نحن على الفدا تواعدنا وتعاهدنا حب وكرامة زي سرب القماري، صعدنا في لحظة وقوع الطامة اتوسمنا خير وقعدنا في جحر الأفاعي السامة، شن طعم الغيادة بعدنا شن معناه طولة الغامة في القلعة المشيد سورة قايلين الوراها نشامة في ذاكرة شعوب محفورة في صدر المعارك شامة تبت دشكة الماجورة تاكل من حلال حرامة تتلامع سماحة صورة وأولادنا بتموت قدامه، والاحتصام رفت جناح اللهفة في روح عبد السلام، روعة جسارة عظمة والشهداء الكرام، غضب المتاريس العصية ودقة أوتاد الخيام، الاحتصام انفض في شارع الغيادة لكن نبت في كل قطرة دم وقام، في كل بيت في كل قصة الثورة قدام، في كل شهقة وزفرة في صدورنا احتصام، في كل شهيد صعب عند الله محمود المغام، قام احتصام وقامت غيامة الدنيا واتفتحت جراحات الليالي المالحة يا ليل المناحات، الشوارع الفاتحة شريان البراحات كانوا في صدر الغيادة كما السنابل والرياحين، أحلام أجنحة الفراشات أرواح أنفاس البساتين، متوسدين تعب الأيادي الخضراء والأحلام غمم، سمحين وعالين الهمم ماسكين جذور الواطة زي شجر السلم، هذه الأرض لنا فليعش سوداننا علما بين الأمم، وحسرة الأولاد عليه حسرة نشيدك يا علم. انحلت بالستر وانكشفت عروض في الساحة واتباعت زمم، تبت أيادي الغتل والعسس الرمم، يا للألم يا للمصاب من كل فج طلع الذئاب، طلعت خبايس الأرض من تحت التراب، طلعت كتايب الظل وآلهة العذاب، وطلعت نفوس بتناسي ويلات السؤال عند الله في يوم الحساب، عتمة في عز الشروق وبقة من دم الشفق، وصرخة وفج يا رب الخلوق، وصرخة في أعلى النفق، وطعنة في ظهر البشاشات والوسامة وفطرة القلب السليم، وطعنة في الآذان وفي صوت الإغامة وحرمة الشهر الكريم، وطعنة ليوم الغيامة بتحيا في غضب الحليم، وطعنة لا يلقاها إلا الذين صبروا ولا يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ونحن مشينا يا درب الرجوع هيهات ما فضل إلا القليل، ولسه في خاطرنا كلمات من صباحات المواويل لو بتخشى السدرة غنوات، كان عرج بعز الخليل، وكان بننسج للحبيبات من خيوط الضوء مناديل المعاني بتخبو مرات وتشتعل زي آية في الليل، ونحن شلنا عمرنا رايات جيل يسلم راية لجيل ما استجاب لياس ووسواس ولا استكان لسؤال البديل، همه في الحرية والناس التزام الصبر الجميل، عندك خد ما عندك شيل، اللي بيعبوا الروح سماحات ويمشوا بين الناس قناديل، وناس بيزيدوا الهم مناحات أرخبيل الدم وغابيل، اللي بيبادلوك العناق ويرجموك في الليل أبابيل، ضحكة تحت اللحية الغناع وكم غريق في لجة النيل، يبكوا بدموع التماسيح ويمشوا في جنازة الكتيل. ونحن مشينا يا درب الخلاص وصلنا، باقي من الغنى التلميح وباقي من المعارج سنة، ونان باقيلك اتبوهمنا ولا محنا، نحن برانا من كترة سكاتنا خجلنا يوم لاقينا مجنون ليلى في شارع الغيادة نصيح. ويا محبوبة ما فيك إن فيكي سماحة الزمن الوسيم ومليح، ولا كانت مشاعرك منا يوم رسلنا لحضرة جنابه أجلنا أسرع من كلاب الريح. وانت متنا ما شفتينا لما كتنا وتفرقنا ما بين شهيد وجريح، وما جيناك لخد حنا جابتنا المآتم والنحاس الربة النات الهوى التبريح، جينا محبة صبينا المتاريس صبة ودعافينا من غرح السرير القيح. وكانت ذكرى أحلام المدينة الفاضلة سودان بكرة، أطياف الخيال والفكرة والحب الكبير وصريح، سودان المعاني البكرة متعافي وسليم الفطرة، عادي وبالهداوة مريح، رنة الأجراس ونقرشة المديح، الرسومات المزازيق ولمة الأطفال عليه صخب المراجيح، همهمات الباعة والشعر المطاليق والشيوخ المارقة من عبق الضريح، التراتيل البجرد السبحة من نهل الطريق، التراتيل التسابيح، النبال يا عز الجبال سلسبيل العدو الصليح، الزنوج الدمل حار واللسان العربي الفصيح، في المآذن سطع الهلال والظلال في الجمعة صلبان المسيح، من أريج نسمات الشمال مشرع الحلم الفسيح، السجود في أرض المطار الوداعات التلاويح، الحديد يا عبر النار التذاكر والتصاريح، والعجب يوم وقف القطار واشتعلنا مع المصابيح، النضال ومواقف الرجال، السجال والساس الجداد، المعايش وسترة الحال، الغناوي عقد الجلاد، الجدال في الجد والهزار، التهجد والتراويح، هم بزيدوا العتمة أكفال ونحن في إيدنا المفاتيح، وبكرة بيصبح كل قول قال وما بصح إلا الصحيح، المواجع والدم السال، وكم سؤال في قبضة الريح، كم صباح في الأفق البعيد، والواحدة ميقات التجلي، ميقات صعود الثورة في هرم المواعيد زغروتة، والشارع يقوم وتبدأ الملاحم بالزغاريت، من وين بنبداها الحكايات يا حرفنا المختصر المفيد، انحل توب السترة وانفضت ملمات بدمنا المفسوح، قبائل العيد نتلاقى في وهج البشارات والمعاني الخالدة في بيت القصيد، دقة النوبات ودندنة الأناشيد للولادة المارقة، حوبات الشهيد تلو الشهيد، ويا خريف الدم سلامات، نحن بموتنا بنزيد والبموت شان وطنه ما مات، بتولد من أول جديد، جينا بالرحمة البسالات وجونا من بر الأجاويد، خلينا بالنا على البلاد خدتونا في الجرح المراويد، جات كلاكلات ايد على ايد، بري شنبات المسيد، جبرة ومدر والحشود المارقة من كبر الحديد، انت بتكيد والشعب يفعل ما يريد، يحيى الكفاح وينبغي وتسقط كتائب الجن جويد.